الرحمن الرحيم وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين ووارث سليمان داود پہلا لفظ دوبارہ پھر پڑھو. ووارث واو کے اوپر کیا ہے؟ دوسرے واو کے اوپر زبر. آگے اس کے آگے کیا ہے؟ زیر. نہیں تو ووا کیسے ہوا؟ ووارث آگے سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فحملوا اس کو آئے شروع سے وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون